السلام عليكم أولاد خالتي المحترمين، اشتقنا لكم كثيرا جدا. في بداية أغنية لإحدى المطربات التونسيات بيجتمع شوية نسوان قدام مكتب بتجلس عليه وحدة كبيرة بالعمر وكاتبة على صفحة بيضة فوق المكتب اللي قاعدة عليه أم شكيب لجلب الحبيب. وطبعا قدام هذا المكتب الغريب والمرأة الأغرب بتلاقي فيه نسوان كتير صافين بالدور وناطرين كرم أم شكيب عشان تعطيهم شوية طمأنينة من القدر حول الفارس المنتظر اللي بيحلموا فيه، وأيضا بتعطيهم شوية أمل عن المستقبل اللي راح يحصلوا عليه من تحقيق الآمال والسعادة. طيب بس ما فهمنا يا مهيب، شو دخل ام شكيب بعنوان الفيديو؟ عندك بال 2019 واثناء الانتخابات التونسية اجتمع الشباب التونسي سواء بنات او شباب حوالين الرئيس والاستاذ قيس سعيد، وكانوا عم بيحلموا بتغيير افضل لواقع تونس، وفيك تقول انه على الاقل تحريرها من الفساد والتبعية وتحقيق الاستقلال الحقيقي. وطبعا كانت المناظرة الأخيرة لها دور حاسم بالنتيجة اللي تحققت، وكان موقف الرئيس قيس من القضية الفلسطينية له دور حاسم أيضا، إنه الناس تلتف حواليه. وفعلا أي حدا انتخب هذا الرئيس كان عنده أحلام بدولة قوية وعادلة وخالية من الفساد والتبعية للغرب وتحقيق المساواة وضمان الكرامة والحرية. عشان هيك كانت نسبة الأصوات مرتفعة جدا للرئيس قيس. والمشترك بين أم شكيب لجلب الحبيب والرئيس قيس سعيد هو الوعد بتحقيق حلم الشباب على عتبة المستقبل. لكن بالحقيقة انه هاي الاحلام بقيت مجرد احلام، وما تحولت الشعارات الرنانة لفعل حقيقي بالواقع، بل تحول الرئيس للجانب الاخر من وعوده. طب يا مهيب بالراحة على الزلمة، يعني ما له غير كم شهر بالحكم، بدك تعمل زي النظام المصري والاعلام المصري لما بلشوا هجوم على الرئيس مرسي من اول كم شهر انتخابات؟ راح بقول لك عزيزي المشاهد شو بتفسر زيارته لفرنسا اللي كشفت انه الحديث عن الاستقلالية والسيادة والتحرر من التبعية مجرد حكي فاضي انقال بحملة انتخابية بتشبه بالضبط الوعود اللي بقولها الشاب لخطيبته، بعدين لما يتزوجها انسى الموضوع بصير فلافل. فعليا شباب تونس واي شخص انتخب الرئيس قيس انصدم من انكاره احتلال فرنسا لتونس. Comme le dit le proverbe français, qui s'excuse s'accuse. Et pourquoi pas? Il s'accuse lui-même. Nous tournons vers l'avenir. L'histoire que Monsieur le Président Macron a qualifiée d'avoir connu des périodes tumultueuses. Il a parlé de crimes contre l'humanité en parlant de la colonisation française en Algérie. En Algérie. En Tunisie, il y a eu des crimes également, des atrocités. Ce n'est pas la même chose? En Tunisie, c'est sous le régime du protectorat. Ce n'est pas tout à fait la colonisation directe comme c'était en Algérie. Mais dans tous les cas, les Tunisiens ont payé cher leur indépendance. بل راح الموضوع لأكثر عن هيك وقت مدح التبعية الثقافية لتونس، وكأنه تونس ما شهدت أي حضارة ولا تمدن إلا مع الغزو الفرنسي إلها، وضرب بعرض الحائط آلاف السنين من البناء الحضاري إرضاء لرئيس فرنسا، مع أنه لما كان في مدينة اسمها قرطاج كانوا الفرنسيين عايشين بالكهوف ومدنهم غرقانة بالظلام الدامس. بعدين أنا مش فاهم كيف الرئيس قيس بقول إنه فرنسا ما كانت محتلة تونس بل كانت تحت نظام الحماية. معقول الرئيس قيس ما بيعرف انه فرنسا ارتكبت جرائم حرب داخل تونس من العام 1881 لحتى ما بعد الاستقلال كمان؟ هي غير الاعدامات العشوائية وهدم المساجد والمنازل بالجرافات، وغير تصفية القيادات الدستورية والزعماء الوطنيين وبمقدمتهم البطل فرحات حشاد والزعيم الوطني الهادي شاكر. صراحة هاي الزيارة خيبت كل آمال الشباب والشعب التونسي اللي اكتشف انه مش فقط الرئيس قيس بيفتقد للخبرة بل بيفتقد لمستشارين حكماء بتهمهم مصلحة تونس مش مصلحة فرنسا اللي كلياتنا بنعرف شو عملت بتونس والجزائر. حتى بالموضوع الليبي كان موقف رئيس تونس كأنه شيء أستاذ قانون مش موقف رئيس دولي مسؤول عن مصالح بلده، وقدم فتوى مجانية للرئيس الفرنسي اللي أعد منيح لهذه الزيارة عكس الرئيس قيس اللي اعتمد على لغة الارتجال. وفيك تقول بكل صراحة إنه فرنسا حققت اللي بدها إياه من هاي الزيارة
الزيارة، بينما الشعب التونسي ما حقق أي شيء أبدا. بالعكس الرئيس التونسي قدم هدايا مجانية كثيرة للدولة الإمبريالية اللي ما زالت عم تتعامل مع تونس بنفس منطق القوة الاستعمارية، وما زال سفيرها بيعتبر نفسه مقيم عام فيها، بيمثل سلطة عليا فوق السلطة تاعية الدولة التونسية. أيضا نقطة ثانية حكى عنها الرئيس التونسي خلال زيارته لفرنسا بتتعلق إنه في مؤامرة عم بتعرض إلها بالداخل، وإنه إحنا مشروع شهادي وفداء لهذا الوطن، وما راح تخوفنا التهديدات ولا الموت ولا هذا الكلام. وللوهلة الأولى ولا شعوريا بتحس هاي الكلمات هي نفسها اللي دايما بتعتمدها الأنظمة الاستبدادية والديكتاتورية بعالمنا العربي. بتحسوا نفس كلام السيسي وغيره اللي دايما حديثهم عن المؤامرات الداخلية والخارجية، واللي بداروا فيها على تعطيل مصالح الأمة بالتقدم والازدهار والحرية والكرامة بدعوى حماية المجتمع من أعداء الداخل والخارج. مع إنك إذا فكرت شوي صغير بالموضوع مش راح تشوف هاي الأعداء إلا بعقول أصحابها وبأذهان المستشارين. مع إنه من كم يوم كنا عم نحتفل إنه تونس صار فيها نظام ديمقراطي وتنوع من الآراء والأفكار والاتجاهات والرؤى تحت غطاء الدستور اللي بغطي الجميع، والرئيس هو المسؤول عن حماية الشعب بالحرية والكرامة مش العودة للاستبداد. وأنا بشوف إنه زيارة الرئيس قيس لفرنسا أصبحت نقطة تحول غيرت نظرة الكثير اتجاهه وخيبت أمال الناس اللي انتخبته عبر دعمه المطلق للموقف الفرنسي، بل ناقض نفسه لما حط إيده بإيد فرنسا وبعض الدول العربية المطبعة مع الكيان الصهيوني، وهو اللي بالأساس اعتبر التطبيع خياني واعتبر إننا بحرب مع الكيان الصهيوني. يعني بدل ما يركز الرئيس التونسي على القضايا اللي بتهم شعبه مثل قضية محاربة الفساد اللي طالت رئاسة الحكومة والاهتمام بقضايا الاقتصاد وإصلاح المنظومة التربوية والفقر وغيره، قاعد بتمسك بخطاب خشبي قديم مثل المؤامرات الخارجية ومؤامرات الداخل والأعداء الوهميين، وبيضيع بوقت الشعب بتخاريف مش راح تفيده بشيء، لأنه بالأساس الشعب التونسي ما بتهمه الحروب اللي قاعدة بتدور حوالين الرئيس ومستشاريه وعائلته وأصدقائه مع الناس اللي بتخالفوا الرأي والرؤية، بل اللي بهم الشعب هو قديش قادر هذا الرئيس على جمع الكل حوالين طاولة واحدة والخروج برؤية مرتبة للاقتصاد والتقدم والازدهار. وهي نفسها هاي الأهداف اللي جعلت الشباب التونسي ينتخب هذا الرئيس. وأنا صراحة من الناس اللي كانت سعيدة جدا بانتخاب الرئيس قيس، وكنت من ملايين العرب اللي احتفلوا بهذا الفوز الساحق، وخاصة وإذ كانت القضية الفلسطينية حاضرة بخطاباته سواء وقت المناظرات أو بخطاب الرئاسي الأول، ووقوفه ضد التطبيع مع الكيان الصهيوني وحديثه عن منع أي شخص بيحمل جواز سفر صهيوني من دخول تونس. تطبيع مع من؟ هي كلمة التطبيع خاطئة، يعني مع الكيان الصهيوني. لا التطبيع خاطئة، هي خيانة عظمى. من يتعامل مع كيان شرد شعبا كامل لمدة أكثر من قرن لا يتعامل معه خائن واجب أن يحاكم بتهمة الخيانة العظمى. وبالختام بتمنى بالأيام القادمة أطلع أنا اللي غلطان، ويكون عند هذا الرئيس خطة أو نظرة أو رؤية أو حتى تفسير للي صار بفرنسا. ولا أتمنى أيضا أنه تكون هاي المقدمة لتصريحات جديدة ما بتعبر إلا عن الذل اللي وصلت إله رؤسائنا العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الاستعمار الفرنسي لتونس. كانت الدول الغربية الكبرى تتنافس للسيطرة على ممتلكات الدولة العثمانية التي أصابها الضعف والتردي، وكانت فرنسا تطمح للسيطرة على تونس بعد سيطرتها على الجزائر، فشجعتها ألمانيا مقابل أن تغض فرنسا النظر عن ضم ألمانيا لمقاطعتي الألزاسي واللورين الفرنسيتين، وتغاضت بريطانيا مقابل أن تسكت فرنسا عن احتلال بريطانيا لمصر. وبقيت إيطاليا على المنافسة بدعوى أن لها مصالح تاريخية في تونس. في سنة 98 و200 وألف للهجرة زعمت فرنسا أن قبائل تونسية من جبال خمير عبرت الحدود إلى الجزائر لتقديم الدعم للثائرين ضدها، فأرسلت حملة عسكرية كبيرة طوقت تونس، وأجبرت الباي محمد الصادق على توقيع معاهدة عرفت بمعاهدة باردو، ضمنت بموجبها احتلال الأماكن التي تراها مناسبة على الأرض التونسية، فأصبحت تونس مستعمرة فرنسية. رفض الشعب التونسي الإجراءات الفرنسية،
فنشبت ثورة القيروان وامتدت إلى صفاقس وقفصة وجزيرة جربة. ثم تأسس حزب تونس الفتاة وطالب بالإصلاحات الدستورية وتوحيد المغرب العربي. في سنة 29 و300 وألف للهجرة تسلم رئاسة الحزب المناضل عبد العزيز الثعالبي، ونشبت ثورة كبيرة ضد المستعمر فقمعتها فرنسا بالشدة والبطش، وتطور الأمر ليصبح ثورة شعبية عارمة شملت جميع أرجاء